ابو حميد حبيبي، زهر ولعبنا وقعدة حلوة وروقنا وفتلة بالسيارة او عفوا بالباص وفتلنا. ايه بدك تاخذنا؟ هلا انا وعدتكم اخذكم على مدينة بتسوى، خلينا نقول هالطلعة هاي تستاهل هالطلعة هاي، تمام؟ راح اخذكم على مدينة اليوم تشمل بين الثقافة والقدم، يا سلام، والحب والرومانس، يا سلام، تمام؟ حاخذكم فيها ايضا في باص اكبر من باصك هذا. لا هيك خلينا نقول بلشنا نقرب على خطوط الحمر، ومفتوح بلا سقف كمان، ولا سقف كمان. حنطلع فيه وندور فيه بالمدينة. شوقتنا معلم. مدينتنا اليوم هي كولن. واو، هي في قلب ألمانيا. خليكن معنا لنروح سوا على كولن. يلا على كولن. Genau, wir gehen. Herzlich willkommen in Köln. ابو حميد حبيبي اللي بعرفه كولن بدون جولة باص ولا شيء. يا سيدي، هاي من اجمل الامور اللي ممكن تسويها في كولن، وفيك بهذا الباص هذا بجوله تتفرج على اغلبيه معالم مدينه كولن الجميله. هاي تعتبر الساحه المركزيه. الله شفتوا شلون الباصات؟ طبعا ما في خطوره بالموضوع. يلا بصراحة أنا قريت عن كولن، يلي بيجي على كولن وما بيجرب الباص يعني هذا جزء مجزأ من كولن. البوس تاخذوه من ساحة الدوم اللي عند الكاتدرائية. موجود عدة باصات بألوان مختلفة، كل نص ساعة بيطلع رود فاضي. تمام، وفيكم طبعا تنزلوا بالباص بكل محطة. صحيح، وكل نصف ساعة في باص، فممكن تطلع بالباص الثاني. يعني إذا بلشت الساعة 10 الصبح ممكن تنهي رحلة الباص الساعة 5 المساء. الساعة 5 المساء تماما. طبعا أكيد فيكم تحجزوا عن طريق الأونلاين. بيبقى هالشعور ابو حميد انه حدا يسوق فيك. طبعا انت قاعد يا عيني عليك، ربي امورك احلى ما يكون، وقاعد عم تتفرج. نحن هلا ماشيين على طول نهر الراين، وهلا بعد شوي راح نلف على اليمين نطلع على الجسر. سووا لنا سبسكرايب ليك وهيك، عم بدرس الخريطه اكثر. بمناسبة المعلومات الحلوة والقيمة اللي عم يعطيكم اياها ابو حميد، اعملوا له سبسكرايب وشير. اذا عجبكم المحتوى شيروه مع بعض. على يميننا هلا في دولاب رهيب بصراحة، عملاق عملاق. البرج اللي قدامنا يا طارق هذا بتطلع فيه 30 طابق في 5 اسانسيرات بتطلعك لفوق بتتفرج على مدينة كولن كلها. شو ابو طريق؟ شايفك ماسك التليفون وعم تكبس في الصور. يا اخي بدهم مناظر مو طبيعية، وين ما بدك في مباني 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 مباني. بدك تتصور عشان تعرفوا لما انا بجيبكم على المدينة بكون مختارين اختيار. شفت يا طارق، هلا راح يجي علينا رقم 10 اللي هو
بيت التجارب العلمية. ليكو هذا هو هونيك صار. سلام. شوف طارق التلفري اللي موجود في كولن ينقلك من طرف لطرف آخر. هلا شايف المنطقة اللي عم نمشي فيها هلا خلال الحرب العالمية اللي صارت هون بين ألمانيا على الأرض الألمانية 90% من المباني تهدمت. كل هذه نعم، بقى منها 10% اللي حافظوا عليها او بالاحرى اللي ما صاب ضرر، والباقي كان كله مهدم. فهلا بتشوف كثير بيوت من عام 1900 في بيوت حتى قبل يعني. وهلا هون يا طارق وصلنا على فريزن بلاس اللي هو الساحه المركزيه في كولن. تمام. ومثل ما انا شايف هالساحه هي في مطاعم، في محلات، هيك في تجمع سكني كمان. هل تعلم عدد سكان كولن؟ كم؟ يزيد عن المليون شخص. مليون شخص. يعني مليون شخص ساكنين مقيمين في مدينه كولن. انا بظن حتى بالايام العطل او بالايام العاديه يجيهم فوق المليون 100-200 الف بس عالم من باقي المدن. سياح زي ما نحن طبعا. سياح. القلعه اللي موجوده هون تمام اللي شايفينه هو جزء من القلعه الاساسي من قبل 2000 سنه. 2000 سنه صار لها موجوده. تمام. لاحكي لكم قصه كولن. وانت سالتني ليش اسمها كولن؟ حاولوا جربوا حالكم تعرفوا. هلا اهل كولن احكي بيفهموها. طيب يلا هلا شوي راح تخلص وقتنا هون وبنرجع بنلتقي وبحكي لكم قصه كولن. يا ابو شريك يلا نكمل رحله جميله جدا. نكمل جولتنا. كمل جولتنا يا شباب. وهاي وصلنا يا صديقي العزيز إلى كاتدرائية كولن اللي بيقولها أو تسمى كولن دوم، اللي هي قلب السياحة والمعالم الأثرية في مدينة كولن. يعني اللي بيجي على كولن وما بيجي لهالكنيسة هذه الكاتدرائية هذه كأني ما أجا ولا زار كولن. فشو رأيك فيها مبدئيا؟ لا أحكي لك كم شغلة عنها. صراحة حضاري كتير حلو تراثي. بس السؤال هون كم سنة أخذوا في بناء هيك صرح كبير ضخم جدا بهي عملاق؟ يا سيدي الكريم بلشوا في بنائها ب 1248 وتصور انه استغرق بناء الكاتدرائية فوق 600 سنة. 600 سنة 1860 انتهى العمل فيها. وفي معلومة حلوة كمان، لو حبينا نبني الآن كاتدرائية مثل هذه اللي موجودة هلا ورانا كم ممكن يكلف ثمن هذه الكاتدرائية؟ أنا بقول 5 مليار يورو. يا سيدي الكريم الضعف، 10 مليار يورو بتكلف الآن في وقتنا الحالي على فكرة مع التقنيات ومع الأمور الحديثة اللي عندنا إياها. 10 مليار يورو لحتى نبني كنيسة قد تصل إلى جودة هذا الكلام اللي ورانا. بالفعل هذا كنت بدي لك عليه، إنه حتى لو تواجد 10 مليار يورو حيعرفوا يبنوا هيك كنيسة؟ هذا السؤال طبعا اللي كثير ناس عاجزة عنه.
شوف يا طارق، حتى يسهلوا وصول السياح للمكان هذا بمواصلات العامة. تمام. يعني شوف تخطيط المدينة مثل ما شفنا هلا من شوي، محطة القطار قريبة جدا من الكاتدرائية، يعني بتطلع من محطة القطار على ايدك اليسار مباشرة بتشوف الكاتدرائية. اظن ما في اكثر من 50 متر. يا سيدي رح اعطيك هلا كمان معلومة ونعطي جمهورنا سؤال. تفضل. هل تعلمون يا سادة يا كرام أن الكنيسة هي أقدم ثاني كنيسة في ألمانيا بعد كنيسة مونستر، وهي أطول أو ثالث أطول كنيسة في العالم. فالسؤال للجمهور العزيز، كم هو ارتفاع خلينا نقول هذه الكاتدرائية؟ اللي بيعرف يكتب بالتعليقات تحت وحنعطيكم بعدين الجواب الصحيح. ابو حميد. نعم يا معلم. يا سيدي وانا لك عندي معلومه. اهو هات لنشوف. شايف العميد الاحمر كله؟ نعم. شايف المكان كله هذا بضخامته؟ ايه. شو هذا؟ شو تتوقع يكون في تحته؟ ما بعرف شو في تحته. هذا يا سيدي في تحته مسرح واوبرا. لما بيكون في عندهم عرض تحت يمنع الدخول او المشي على هذا المكان كله لعدم ازعاج الجمهور بالاسفل. شو رايك؟ قوية. شو بك وقفت؟ والله تعبنا. ما ضل عنا شيء، مكان واحد وبنخلص جولتنا اليوم. كان واحد؟ حاج كيف فيكم؟ لك مو على اساس قلت لنا مدينه تاريخيه، مدينه الحب الرومانسيه، صار لي من الصبح عم تفتنا بس بتاريخيه، وين الحب الرومانسيه؟ يا عيني عليك وصلنا. شايف هالجسر هذاك اللي قدامنا؟ ايوه. تعال لا احكي لك قصة. يعني اخر محطه لعنا هي الرومانسيه، وراح افرجيكم الرومانسيه بعينها. بدنا نروح. يلا. شو شايف يا طارق؟ شايف عدد هائل من الاقفال. شو قصتهم هدول؟ يا سيدي اذا لاحظت بتلاقي الاقفال كلها عليها قلوب حب. تمام. تواريخ واسماء تواريخ واسماء باشكال مختلفه والوان مختلفه. يا صديقي العزيز، هون بيجي الشخص مع حبيبته وبيخلدوا حبهم بانه يقفلوا قفل على الجسر ويرموا بالمفاتيح في النهر حتى ما ينفتح على القفل ويضل الحب تبعهم مغلق مع هالقفل هذا. فشفت الرومانسيه في كل؟ بس احمد هذا ما بيأثر على حمولة الجسم؟ كميات كبيرة. طبيعي كميات كبيرة، ويقال انه يتم كل فترة استبدالهم. كم هي الفترة اللي يستبدلوا فيها ازالتهم وبيرجعوا الناس بيجوا وبيركبوا اقفال جديدة. يعني هو عبارة عن مزار. بس عن جد عجبتني الفكرة، يعني بس عود عد الاسماء، يعني كأنك فاتح كتب رومانسية وقاعد عم تقرا اسماء واحرف. ما انت شو حتعد لك؟ والله العليم شو في ورا كل قفل، وشو قصة كل حب، وشو قصة كل حتى في قفل انربط هون. في صور كمان لا تزعل. في صور كمان رهيبة، عن جد رهيبة. وهلا بنوصل لنهاية فقرتنا لليوم في مدينة كولن. طول بالك، شو نهاية فقرتنا؟ هلا ما حكيت لنا عن كولن، شو معنى كلمة كولن؟ ايوه صحيح يا سيدي، انا وعدتكم احكي لكم عن كولن. لكن طيب يا سادة يا مشاهدين، كولن عمرها 2000 سنة. في عام 15 بعد الميلاد كان في قيصر اسمه كلاوديوس. حلو. هذا القيصر كانت عندهم المدينة هي عبارة عن مستوطنة خلينا نقول للرومان. تمام. هذا القيصر اجته بنت ولدت في هذه المدينة اسمها كلاوديا. حلو.
فكلاوديا استطاعت بعد 35 سنة تقنع أبوها أنه يعمل من هذه المدينة كولونية. تعرف الكولونية هي المستعمرة اللي بتكون أكبر وبتكون حقوق الأشخاص اللي موجودين فيها قوية حتى أقوى من حقوق خلينا نقول سكان الدولة الرومانية في آنا. فسميت وقتها بالكولونية الرومانية وتطور الاسم لحتى وصل إلى كولن. بس أبو حميد، نعم، أنا بعرف إنه كولونيا هي أحد أنواع البرفيوم البخار، شو علاقتها بكولونيا تبعنا؟ طبعا لها علاقة، لأني اللي صنع الكولونيا وأنتجها هو كان عبارة عن عطار إيطالي انتقل من إيطاليا إلى ألمانيا وسكن في مدينة كولن واستقر هو وأسرته في مدينة كولن وأنتجوا هذا العطر اللي سمي أيضا على اسم المدينة كولونيا وانتشر في أنحاء العالم جميعها. ونحن معروف عنا بالبيت مطبخ هي شي كولونيا. صحيح، معلومة جيدة. جميع معلومات مدينتنا اليوم بتلاقوها بموقعنا www.columbus.com. نتمنى منكم لو حبيتوا المحتوى شاركوه مع اللايك والشير والسبسكرايب ويلا.